السلام عليكم، شلونكم يا شباب؟ وياكم فيديو. مثل ما تشوفون، اليوم اخيرا بعد سحبة دامت شهرين، اخيرا رجعنا ويا هاي اللعبة الاسطورية الا وهي Happy Wheels. طبعا اسف على صوتي، بس شوية مريض. so خلونا نبلش. طبعا انا لاعب باللعبة، يعني حبيب والله، فخلينا نلعب بشخصية ما لاعبين بيها، او مثلا يعني نعيدها خلينا نقول. خلونا نلعب، ما ادري صراحة اعيد هذا لو لا. خلينا نعيد هذا. okay، هاي المرحلة الاولى الحبيب والله. طبعا مثل ما قلت لكم، اسف هواي على صوتي. شنو هاي بدايتها هيج؟ اسف هواي على صوتي، بس كلش يعني انفلونزا وحبيبي والله، الوضعية مليوصة. so خلونا نكمل. قالوا لي دوس. oh shit، ايدي، رجلي، لك ايش يصير يا معودين؟ حبيبي والله، نرجع. لا لا لا، ولك وقف. okay، كان انجعصنا جعصة ما صايرة يعني. ندوس boost، يلا boost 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 boost. وحبيبي والله فزنا، المفروض فزنا. so نكمل المرحلة الثانية. خلونا نطير عدل شوية. هاي المرحلة اريد اخلصها طيران هيك، بس طاير. حبيبي والله، بس طاير، انا مؤمن اني بطير. حتى ما ادري ايش يصير جواي يعني. bye، شكو bye. فزت المرحلة يعني وطاير حرفيا 26 ثانية. باع الاعلانات الحبيب والله، شو الاعلان الكذبي؟ المهم هاي المرحلة هاي ايش بيه هذا الاخ؟ اوقف اوقف، اريد اطلع هذا. ايش بيه هذا؟ ايش بيك؟ ايش مسوي؟ بتقول لي okay. نكمل هاي المرحلة الثالثة. okay، هاي شنو هاي؟ لا والله، شو صرت؟ إربا إربا، صرت قطعة قطعة يا معودين، عضو عضو. okay، دوس boost boost. okay، هم زين ما انجعصنا مثل قبل شوية. so خلونا نفتر هيج وننزل. باع الرجل اللي طارت، وباع القنبلة اللي وراي، خايف من القنبلة يا ولد. okay، راحت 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 راحت. يا اخي محترف، اني انسان محترف. شنو قوة هي؟ okay، خلونا نفتر. okay، يلا معود اصعد. باع رجلك هاي شلون مشكلة بيك لحد هسه؟ حبيبي والله. المفروض يعني كاتبين هيك، يعني راسمين انه المفروض نصعد فوق. so راح اجي هيك طاير يعني وي. okay، صعدنا. هسه شو نسوي؟ هم نكمل، خلونا نكمل لي فوق. ماكو شي فوق بعد، هو ينزل لي تلقائي. خليني اشوف اذا اقدر ادخل هنا. حبيبي والله، شوف الفوز بالصدفة. نكمل هاي المرحلة، نفوز هاي المرحلة، هاي المرحلة. okay، نعبر نعبر. nice Happy Wheel، nice. ولد ولد، shit. okay، باع رجلي باع رجلي باع رجلي، شلون ما لزقت بهذني. المهم وقف وقف. جميل جميل جدا. هسه خلينا نشرد ونجي لهنا وندو اوبا، شنو هاي؟ okay، ندوس بنزين. okay، ندوس بنزين بس. هوب هوب هوب، اوقف اوقف، ندوس بنزين بس. حبيبي والله، حبيبي والله، صار. صرت 60 قطعة، حرفيا 60 قطعة. هاي شنو هاي؟ ترى معودين، بعدنا بالبداية، والله حرام عليكم. okay، بنزين جميل جدا، وندوس boost. والله لو ما دايس boost اشرف لي يعني، والله العظيم هم اعلان وهم نفسه. خرب عنا، خرب عنا واخواتها. يلا نلعب. Oh my leg! حبيبي، والله ندوس brake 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 brake، boost، بعد boost، بس brake brake قوي. okay، brake حبيبي. والله هسه ادوس، شو ادوس؟ هسه ادوس بنزين حبيبي. والله هاي شنو هاي؟ هاي تهتز. يلا خلينا نعيد نعيد. okay، brake brake brake. انها مرحلة حبيبي، والله حبيبي، والله على اخر ثانية. okay، ندوس بنزين بسرعة 3000 كيلو متر بالثانية حتى نعبر. okay، رجلي طارت، مو مهمة، هي رجل. يلا قوليها bye bye. ايش عندك تمشين وياي؟ ولك عسى اللي هنا، ما احتاجك. okay، الحركات وكذا. يلا، ولا shit، كان راسي طار. okay، نكمل. فزنا، مبروك علينا الفوز. okay، شوف هاي المرحلة ايش بيها، يعني صعبة سهلة حبيبي؟ والله شو وقت تنفتح؟ شنو هالجمجمة؟ ايه ده؟ هو في ايه؟ وانتو مين ونحن مين؟ وايه كل ده؟ حبيبي والله، test 2، الاختبار الثاني. يجب علينا اجتياز كل هذه الاختبارات كي نفوز في احد. خلينا نكمل حكي عاد، الله يحفظكم. test 1، الاختبار الاول. احا، ولك دقيقة، شلون بعدني عايش واعضائي كلها تكسرت؟ يعني اعضائي كلها خلص، شلون بعدني عايش؟ المهم هي هاي Happy Wheel. so الاختبار الاول بعد ما دخلنا له وقطعنا رجل، قطعنا الرجل الثانية بالاختبار الاول. يا حبيبي، من يحتاج الرجل اصلا؟ شوف هاي الجمجمة حبيبي والله. oh shit، هن مقطوعات وتكسرن. رحموا رجلي، رحموا رجلي اللي تكسرن وما احتاجهن اصلا. حبيبي والله، لقد اجتزنا الاختبار الحبيب. والله يا اخي اشرد، يا اخي اشرد اشرد. لقد انفعصنا فعصة ما صايرة مثلها بالتاريخ. okay، يلا حبيبي، والله حسيت راسي راد ينقلب بقلب شوية. okay، يلا يلا، انفتحي يا ايتها الباب الغبية. حبيبي والله شلون عبرتها على السريع سريع سريع. يلا خلص، ما عندي يعني كيني ميني، ما عندي. ننتظرها تتعدل مرة لخ. وبا، الاختبار الثالث كلش سهل، والاختبار الرابع okay لازم اعبر منها اتوقع، او مو اتوقع، يعني لازم اعبر منها. شو توقعت؟ okay، عبرت بعد. اوه حبيبي والله، عندنا بعد من هذه الاشياء الحبيبية والله. oh shit، يلا تعدل تعدل تعدل. okay، انفتح. اي خامس، شو السالفة يا معودين؟ استونا عبرنا من الرابع، تجلدونا بالخامس. oh. طبعا اعذروني يعني بس نعسان حرفيا. الساعة هسه بال 2:20 الفجر، يعني حبيبي والله. okay، الاختبار الثاني، احب اقول له: ليش قطعت راسي ايها الكلب؟ يلا، الاختبار الاول، test 1، التجربة الاولى. هو تجربة او اختبار نفس الشيء، يعني نفس المعنى حبيبي والله. okay، oh shit، والله يا اخي ما انتبهت حبيبي والله. يلا فتحي. okay، مع الغنم. okay حبيبي والله، وين ما؟ يلا يلا، تعال تعال تعال. شيش، لازم قطط بس ما انقطت. okay، لازم ما اخسر، لازم. okay، ما خسرت الحمد لله. يعني اتوقع اقدر اعبر منه، ما اتوقع، اكيد اقدر اعبر. شو السالفة؟ okay، نعبر منه. شل طارت الرجل الثانية، طارت، الله وياك. ندخل منه يا اخي. هاي المرحلة ايش قد ما هي صعبة، صعبة شو، ايش قد ما هي تافهة، ايش قد ما هي ترفع الضغط. شوف شو الطوبات هاي. okay، test 6، الاختبار السادس. لا تقول لي راح اموت. اذا راح اموت فخلاص، يعني اطلع من اللعبة كلها وانهي الفيديو والله. okay يلا، okay الحمد لله ما متت. يعني شنو؟ يعني ما راح انهي الفيديو، يمكن انهيه. دقيقة، شو اكو سهم؟ سهم حلو، السهم يرجعني، معقولة؟ nice، رجعني. okay، يعني شلون بالله احنا نظل نرجع كل ساعة؟ يلا يا معود، تعبر هاي المرحلة وفضنا. بو oh shit، كباب. وب لا، okay، على اخر ثانية يا رجل، على اخر ثانية لقد بقيت بدون رجلين، فقط ايدي وجسد. okay، اخيرا، يلا فتحي ايتها الكلبة. okay، هسه شنو؟ هل اني فزت؟ ام هل بعد؟ oh shit، بعد بيها. لازم ارجع لورا، يعني توكم انتو جبتوني هنا. لا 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 لا. okay خلاص عاد، انا قلت لكم اذا متت هاي المرحلة اسوي حبيبي والله. Okay، لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. لا تنسون بال like والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات يا حبيبي والله، ايها البعاطيط الاساطير الحبيب والله. كم مرة قلت حبيبي والله ما ادري، تحسبوها بالتعليقات. كان وياكم اخوكم امير، peace. If you don't say it direct, give a fuck. Yeah. I put some ice on her hand. I let her take an advance. She wasn't going to plan. I put her shit in the van. She gotta move with a friend. Heard she went back to her man. Give a fuck. I just put a wagon in the driveway. You know I did. When I shoot my shot, it's the wild way it's going.